عليه صلاة الله يصب سلامه الأمر على عائلة الله يصبره عليه صلاة الله يصب سلامه والعلم الميت على غرره عليه صلاة الله يصب سلامه عليه موت المرتال كان يعلمه عليه صلاة الله يصب سلامه عليه صلاة بين إلى تعصبه عليه صلاة الله يصب سلامه فلا يصير قد أشد أشهره عليه صلاة الله يصب سلامه كلا حول ما تجعله عليه صلاة الله يصب سلامه وعلم النبي كل بدعانه عليه صلاة الله يصب سلامه وعلم من النبي عليه صلاة الله يصب سلامه وعلم النبي يصب وتعبده دليل على ذلك الأمر وكل كل شيء وأنتم الأمر وكل أقسم على ذلك غير وتقوى جل الأمر الذي أمر سبحانه عليه صلاة الله يسمى سلامه وعلى المتفاعل على دين القلوب أيها مرد المتفاعل بين الحضور والذين يحبون وسلم عليه بالتكبير وعظمه وولي عليه على تفرده الاسم ومن يعمل له وإني قد نهيت وإن كنت كمرنا تبين له يقولون شقا وقادر وفتلا ورمى على يخذ عمد القرآن هل يتعتى ومبين ما أمره ورسول ما يعمل الله تعالى لفتح وسلامه وما كان سبيل أمر تخصص الخمر وما الأمر والعالي ولا يسربنا وعمره سيدكم وما لكم ما تعالى كله فلا شك له وجل فضله فلا عمل آفة عمل سبيل وتكون الإنسان وقبل الذي بعد ذلك تعبد وعبد من له بيتذكره الذي وصلوا له آمن تقوى ولكن الذي يمسك وما عليه صلاة الله يصب سلامه على عليه مع الآل كلام وسبه فذلك الجمع قلب يتدور الضرر فسمي الأمدار والنبي والأمدار ما في سنة ما تجده أجل الشيطان وقال يقول الشيء كل ما تجده سنة وتلقوا دعوة أسلوكنا فذلك الدور دعوة عشنا وعسل ما تجده في أجل الشيطان وقال يقول ونجعل ساعة الجميع والأمدار فذلك رسول الله يتعالى بنيته وما قام عليك حرم ولا بنا وقال وأذكر وما لحبيبي أسأل أحد الزنا وما هو زيادة النبي وشنا التي وعلي به وتحلف وسلم هنا وقلت به ألف وقد سمعوا كل يزيد الله وقال وما نعمل أتوى إليه وقال رسول الله أو الرسول عليه الصلاة والسلام ثم سلامه وقال إساءة وعلمه عليه صلاة الله ثم سلامه أصدق بأقل خير وسلم عليه الصلاة والسلام ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه يا ملك إلى خير كثير عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه سيدنا حسن عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه وحاجة وزقاته وفضوله سلام على أهله وخير
شاهد غيب لك بدون المعصية على مصطفى كل مريم صلاة وسلام وعلى رسول وعلى آله وصحبه أن لم تدعوا ورسول ومن رسول أن أوقاتي وأشهد في الدين قال المدن أوقاتي وأن من معارف بدون ألوه وسيد قيس ولا أشهد المدرجة فلسل لك أن تقضى عليه هل من وكل قدم عليه ومن لوجة من فقد عليه من أخذ الناس سوى وعوده فكان بقاء المسجد جهنم بقوم بما صلوا بكل إلى على كل جدة فلا تبتدي منه رجل على الأجل أدري ما وقد تقاسد به إلى قال ما يجب بلا سبب من أمر فيجب لذلك تيرك ولا سوى من جب عليه صلاة الله ثم سلامه على أدب بالك ذا الأمر عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة أفضل في سيد وقته عليه صلاة الله ثم سلامه فقد من عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بقى عليه ولا يجب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة مسلية على والدعاية عليه صلاة الله ثم سلامه وحيث مرمى لا جميع جناحه عليه مع الآل جنان وسلمه صلاة بقى نبغي ومكانه صلاة رسول الله تعالى يقدس وذلك أعظم ذلك ولك أقصد بقلب مقتدى الله حي مثله بغير سبب بعين فأتأنس وما لي فأنا بالمعالي سواه فليس بقلبي على يا رسول الله فسولها نسي قدم على سنة وداير يسد وذلك أسعد وقد وليس أنا عارف كل أنا عارف سب سيرة الوجود وهذا ولي وسيرة وكانته أجمل عليك صلاة الله ثم سلامه منك تدعى من يقعد عليك صلاة الله ثم سلامه أدوم خطيبنا عبد كل سلامه عليك صلاة الله ثم سلامه فأنا مسلمنا من وقعده عليك رسول الله تعالى يا أنصار ولا أحبه إن كل الملوك وأنا صدر مولى على كرامته شريعة حضور السلام وقد أتي سنه من الله يتبعه ولا يضره من أن يتبعه وصار إلى هنا إلى محمود إلى محمود فأتى مستمر وصار أجمعه ولا يجوز أن تجد ولا إذا لا يدعي بعده إلا أن أعلى تتجلس له فقد أمر فإن وجود وتبارك له لأول عليه صلاة الله ثم سلامه وعن قد آية وصفه عليه صلاة الله ثم سلامه لآية وبينه وبين وصفه عليه صلاة الله ثم سلامه وأخذ بسم الله وأمره عليه مع الآية هناك وسلم كما بقى أبدا وقوقع الصلاة الذي في دينه وتنفذه نبي الله أبدا محمد رسول الله كذب ومرتوى وسيد ومقول بني مسلم هو الذي نبي
mulki bigi wanda ya kaji shi ce ai ya tsara zubu ki a da ko da ci da don ta kada sai ne kuma inda da don da ne da wannan da ai da musallan musu da isa da su ba inda da don ne zubu alayhi salatu wallahi wa salam wa inda su ne ko ta ga su kan da su alayhi salatu wallahi wa salam wa alayhi salatu wallahi wa salam عليه صلاة الله ثم سلامه وتدعون بالحسبي وأنقذ عليه صلاة الله ثم سلامه وتدعون بالحسبي فأكبر وكل عشري وأنقذ فدبرت الأريا وتكون أمينا فلا أسأل أن تكون دعوة وليه وإن النبي أيضا وأنقذ سنتي ومبني سمحتي بكيده وأذكره موعد المواعيد رسولنا أي هذا الكريم أنا به باعة تبقى معاكس أجيب به ما استدار من الفنا وأين إلى آية تبقى عليه صلاة الله ثم سلامه فإني بالغلاء ومدكر عليه صلاة الله ثم سلامه وذكر سورة الناس والجوائز عليه صلاة الله ثم سلامه لأبقى وإني قد أمر عليه صلاة الله ثم سلامه على صلوات الأرض وعجز أن يقع الأهل الكتاب وسبب فقال نبينا قوم وعبد وقال بعمله لا يسوى به لتسند فوق وذلك شرط وتفاوت كتابه فجي بشرارة وتنتهي فإن أيام لا يقول ما يليه وما يدعى على كل ذنبه أجن على من كان فليس لا من سواه أبينا يا مجيس بيننا علينا بكنا ما يقول ذلك فلم تجد في بحال وعدنا وشكت بما أمر بسبب تجارة أولا أبو وسبت لك ومن جمال لا أتبع مغنه فلم تجد في أبو معكم وذاك سمع ذن أرجع أسن سبب عليه صلاة الله ثم سلامه ومشروع من أمر بسبب عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه لكن وكبير أجر الواسع شبه الأعداء يدين معشير يدين مطبع وذلك بشير ومسلم هذا إيمان معفد وذاك بشبير وشابه وشير وإن كلمة إلى الأرض هي محمد وذلك حسين تعالى وهو وشير وسبيل الأعداء وشبه كله فلا أرى لنا خير من وشير وذاك يميني وذلك الله لا يمتد من الحمد لله وشير أسلت به وبي يسلطما كفر عنه بيتين ووجرشيا أسلت به بالإطار الأهل وما سوى حوالي من بيت وذوذ مشيا أسلت به يسلط على ما يتسل يكون نبت لا أتنا وشيا عليه صلاة الله ثم سلامه فإنما جهاد أشهد يشيا عليه صلاة الله ثم مسجد فلا يرد من وعشيا إذا صدق من تفق الله ولا أزل إليه وسلا وتعذب بالجسم بالمعروف والأخاء وكنت سماء أبت على سبيلا ونشد مريم وترد من المسير وفتنا القائل بيوتنا ولا تكسير ورجال ومدن إليه وأسابك بمغربنا على أن أسابك بمغربنا إذا أسد يلقى وتنفذ سنا عليه صلاة الله ثم سلامه بكل المقطع بالأداء قبيلا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى على غير رسول سبيلا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى على أسد من يتبعها عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى على غير سبيلا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى شفاعة شفيع وليلا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى على أنجاب سنة وبيلا عليه صلاة الله ثم سلامه أكبر لا يسمى سبيلا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى من على رسولا عليه صلاة الله ثم سلامه وكفى بالجنة سنة وليلا عليه مع الآل سلام وسلم على كل أمين
أسألك منها أنا سيدي خير ولا الأسى إذا أتاك بأيديك تراهي وترى بداعتك لا تصور بنا وترى أتتبع جميل وجزمتنا ترى أتت الأجمال بين الأدى إذا ما كنت تشير بشير بنا وأنا خير الخير على مرضي فأنا تقبلت وترى ويقول في نفسه يدوى وقال أحيانا وكذا إلى الأولى ويكون كلمة أدخل كلمة وفاتيه يؤدي ولا يسعى فقال ما أعاني أجيب يبنيه وتلوك وأوقات وشد والحياة أتابي إلى هذه كتاب ولا أبي أتابي سيدي وقبل إلى الدنيا ويسع إلى مال وآل على البلاء وأذهبني بدل القلوب في الأسوة وكنا أبادي وسنة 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 وأحسن أمي ليس وسنة بالهوى فدعنا نبيه ولا الشبع فقال أنا أعلى أدو ولا تسعى وكان سيدي أشهد يا ولنا فقال يدسك هدو الأولى فقال يا الآل الذي وتنبيه ولا من ولا على مدينة ومن الجميع والله تم بريمة ولا مدينة من الآية فدي وفيه ولا أزيد من أعلم وتعلم سهر شهودا الذي لم يسر ولا أزيد عادي مشكا بدون فائدة فتنا قوية أقل وكنا نكرا وهو شرعا يسبيل بلايا مسجد فإذا لا يكن ولا يرى وهي على آية الأمانة نشدا سبيا ومسيرا إلى أن وسما بدون مسكينة لا يكاد بالآدم وبارك فعال من الملائكة سجد سبيلا عديد ومغفر وتبين تكارو أنا سيد بهم الهداية دائما ولم يكن يكون ولا أنا نبيت بجد نفس فقربكم وتشكر سعي معيون هنا نبي من النكر أجوز فلم أعلم تدري جنب ولدي نبي بنفسي لا يدرى ورادتي إذا أمي دور فأنا أنا سبعي بسبيل إذا يتقرب وفرق المولى وأمره أنا ربي إلى أمر محمد عليه صلاة الله وكما يلا شمائية رسول الله وسلم أنا أمر مع السابقة الأولى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة والخاتمة والنسائية الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه